الخير عليكم les jeunes filles، نحبكم كامل، نهاركم مبروك. Bon السلام عليكم خاوتي خياتي، صباح الخير عليكم، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم واش عندنا arrivage شابه بزاف، شابه تاع les ensembles les jeunes filles، تسمى من الاخر les jeunes filles اللي يقراو في ال CEM، في ال lycée، في الجامعه، كامل مرحبا وسهلا بكم. عندنا حجاب وعندنا deux modèles تاع les liquettes بزاف شابين، تبعونا حتى الاخر. نبداو بسم الله ما شاء الله، نبداو حجاب في الواعر، موديل في الواعر، مادام دايرين فيديو غير الصباح. عندنا motif هذا بزاف شباب تحفة، les tailles تاعو يبدا من 38 وطلع حتى ل 48. مادام دايرين فيديو نعاودو نحكمو دقيقة برك غير كملنا. عندنا deuxième motif هذايا، راس من بعد. عندنا la robe هذه تانيك بزاف شابه، واعرة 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 واعرة. شوف حجاب و95، عندنا فيه couleur كي دايرين فيديو غير صبر واحد 10 دقائق. كاين هذا deuxième في ال gris، فيه troisième couleur بزاف شباب. هذه رايحة في الربطه، روب حجاب جاية ب les poches، tissu تاعها بزاف شباب والهبال. عندنا الموديل هذا خدمنا فيه السمانه اللي فاتت، ال grande taille خدمنا فيه حتى لل 52، من 48 وطلع حتى ل 52. اليوم demandاو لنا في ال petite taille، راهو دخل من ال S وطلع حتى ال XL، تسمى les tailles كامل كاين، تسمى عندنا من 36 وطلع حتى ل 52 كامل كاين. عندنا فيه deux couleurs، عندنا فيه marron classe من الاخر، classe تاع classe تاع classe. زيد عندنا نوميديا، نوميديا كيف كيف، نوميديا رانا نحطوه يخلص بسم الله ما شاء الله. موديل ضربه نوميديا و95، موديل هذا في الشباب خدمنا، قلنا العين تاعو خدمناه، mais ال modèle هذا حط يركب. عندنا عليك هذه deuxième couleur تاعو، او يبان مليح. ايه برك درنا شوية باش يبان. راك صح، زيدو هذا ما بانش، نعاودو نورلوها نوميدنا ليك. هذا motif واحد اخر، هذا في les grandes tailles يبدا من 46 وطلع حتى لل 52. ثاني هذا الحجاب كامل شحال؟ 300 300000. عندنا ensemble في ال à carreaux، زيد ليها ensemble في ال à carreaux، حكمية من فوق تحت، جايب la capuche لهنايا، motif بزاف شباب، tissu ولا اروع، les couleurs فيه الدنيا، les couleurs فيه بزاف الالوان. la couleur اللي ماشي شابه ركب، la couleur العيانه كاع طلعتها ليك. هذه هي الشلغاص تاعها شحال شابه. motif ضربه ضربه ضربه. Bien sûr السلعة هذه راهي كاينه في الحانوت تاع الشبلي، وين كاينه ثاني هدى؟ في الحانوت تاع بينان. في الحانوت تاع بينان كيف كيف. Les couleurs فيه بزاف les couleurs، هاو ال noir فيه ال marron، ال rose فيه ال gris وال bleu. L'ensemble مازال ما درنالوش السومه، ياك نوعدك بحاجة، راهم يبيعوا فيه ب 470000، انا شفتو بعيني ب 470. شوفي ماشي 470 وماشي 420 وماشي 390، قل تما قل من 350، هذه اللي نقول لك عليها le prix. ومن بعد نديرو عندنا الموديل هذايا، هذا ضربه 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 ليك يدين، السروال تاعو جاي في ال carré، في ال carré بزاف شباب، les couleurs فيه دنيا للوان، ليك les couleurs تاعو. شوف نفتح لك حبه من ال noir، شوفيها ال noir هذه مبيوعه، هذه ال noir فوق تروح. وين كاين هذا؟ كاين في الحانوت تاع الشبلي، كاين في الحانوت تاع الشبلي وحانوت تاع بينان. ياك هضري عليها مزال ما استعويتيش. لا لا les couleurs تاعو كامل كاين، قلنا كيف كيف السومه تحت 300، شحال ما على بالي. عندنا هذا troisième motif، نقول لك موديل ينسيك في موديل من الاخر، موديل ينسيك في الموديل اللي تاعو جاية طويلة، غير المونكا طويلة الله يبارك ما يبانش فيها. Les couleurs تاعو كيف كيف دنيا من دنيا. نفتح لك couleur واحدة اخرى، نفتح لك والله نفتح لك اختي ما عندي حاجة. ها ليك boîte rose تاعو، من tissu تاعو بزاف روعه، بزاف classe في ال carré في الشباب. Les couleurs تاعو هاليك ال marron noir bleu nuit ال vert، les couleurs كامل كاين. عندنا troisième motif، قلت لك موديل ينسيك في موديل من الاخر. لين نفتح لك حبه واحدة اخرى تزيدي تشوفيها، والله ما عندي حاجة. ها عليك اختي العزيز، ها ضربه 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 اروح تشوف. عندنا troisième واروح تشوف خلاص. الجيلي كملناه normalement، l'ensemble كملناه دوكا الجيلي يا ماما لا ماما، جيلي قبيح، جيلي طويل راهو مفقود باين، جيلي طويل راهو مفقود، motif بزاف شباب كيف كيف. Prix تاعو شحال؟ شوف ماشي 350، ماشي 320، prix تاعو 290 الف. les couleurs تاعو في عندنا bon فيه deux motifs، عندنا ال motif هذا جاي manches longues، وعندنا deuxième motif جاي في ال trois quarts. شفت هذا motif في ال trois quarts ثانيك بزاف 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 شباب، في ال large حاجة في ال top. les couleurs فيه دنيا. هذاك تاع هذا. هذا تاع هذا. شوف les couleurs تاوعو، couleur ينسيك في couleur. 290 الف. 290. عندنا هذا كيف كيف تانيك بزاف شباب، قلنا في ال trois quarts كيف كيف، وكاين في بينان هذا bien sûr فاك تجوزي دوكا الحانوت تاع بينان تصيبيه في بينان. السومه قلنا 290 prix fixe، صح اخياتي؟ bon طلعي لي تشوف لهنا الناس الشبلي ولا غير يعرفوني وموالفيني ورافدين العقلية تاعي. بينان يشوفوا دوكا انا هدرت عليه هذا شحال قلت 290. 290. تروحي للحانوت تصيبي فيه ال prix 320 mille، كي تروحي la caisse تخلصي يحسبوا لك 290 الف. الناس بزاف تشتكي تقول لك على تهدر prix، وكي نروحوا للحانوت نلقاو prix واحد اخر. خاطش علاه لا هنا فوق شبلي نبيع prix fixe. انا كي نقول 290 تدخل ليا مشتريه نقول لها 290، والله ما تقول لي نقص لي، خاطش على بالهم كيف نخدم. mais بينان شغل مازال ما رفدوش عليا العقلية هذيك، c'est pour ça رانا نديروا les prix هذاك. تروحي للحانوت تصيبي 320، كي تروحي la caisse يحسبوا لك 290. OK هذا ال sujet هدرت فيه بزاف، وان شاء الله بربي ما نزيدش نهضر عليه، خاطش عليه بزاف بزاف سقساوني عليها. زيدي هذه عندنا la liquette هذه بزاف شابه واعرة. شوف جاية في ال manches لهنايا في ال large، تحفة تحفة. عندنا فيها واش عندنا فيها؟ عندنا فيها deux motifs، عندنا motif في ال col roulé وعندنا motif بلا col roulé. جاي بلاش. ليك les couleurs ما تحكي ليش les couleurs، غير ما تحكي ليش على الالوان. كيما هذه دارت 240 الف، 240 mille. شوف les couleurs تحفة تحفة تاع الالوان ضربه. les couleurs كاع les couleurs تاعها كامل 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 كاع شابين. bon حبينا نجوزو كيف كيف الحال تاع دراري، mais راهي شوية فوضى ما قدرناش بربي. شوف باذن الله الرحمن الرحيم عندنا live عزوج في المحل تاع بينان، تسمى حانوت تاع بينان. عندنا بزاف ما درناش فيديو، عندنا بزاف ما درنالوش ال live، ما على بالكمش كاع واش كاين سلعه واش ما كاش. بربي ان شاء الله عزوج نديرو live في الحانوت تاع بينان، استناونا كامل. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم وشكرا.